فلسطين اليوم. قسم منا محلات مختلفة عدو بقدر فينا، القسم الثاني احنا بعدنا لليوم بقدر بعض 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 بعض. شايفة؟ شايفة. بدي اياك تشرشحه، تفخسه، تطحنه. ماشي. بدي اياك تثبت حالك ليلي وللشلة. ماشي، هسه بتشوف. نمر وائل سكين. وائل زحرق بالرحلة ديك بيعطي، ونمر ضارب فولتو بالترين، وهذيك هذيك خايفة بتنازل بالبنجي. احنا صف مصروف، صف مصروف، انسي كل شيء. صف مصروف. انا فيعنا لاعبين دي جي 1500 على الكل، مش عارف مين، بس لاعبين 1500 دفع. لا ما احنا ثلاث صفوف مع بعضنا 120. طيب بينفع. بس المعلمين جاي معنا 6 علب مسروقة. بتقبلنا نعمل وليه؟ قديش ساعة معك؟ ايش بيفرق قديش ساعة؟ 1:30. طلع رحلة حلوة، رحلة الخيال مش لا بكرة ايش على بكم حصة؟ مش عارف. شو مدرسة انت؟ ايه؟ ايه؟ علاء بتعرفوه؟ ايه؟ اللي ب 12. شفت شو صار فيها هذيك الجمعة؟ بعرض اختي خزقناه، كلام مفكات اللي بدك اياه. شفتون؟ شفت شو وجهه؟ ايه بجمعة. شوف وجهه بعد ما يرجع. اما بعرضي، بعرض مدرستي كلهن ارانب، ولا واحد دخل. صاحبه يعني؟ قصدك كله شو حكيت لك؟ نعم؟ ايه اللي بتقول له وطي صوتها؟ انت ليه فايت فينا هيك؟ قتلي فيك. ليش بدك منا؟ قتلي فيك الساعة؟ قتلي فيك. اسيح لك دمك هون؟ اقول الموس؟ تحب تشوف الموس؟ كيف رح؟ رد علي. طلع من هون، طلع من هون، طلع من هون. بعدين بزبطك انا على الحلي. طلع من هون. الزلمنة مش بالشمة، الزلمنة مش بكل مقر في للشباب لمة. الزلمنة انك تكون قد حالك، مش الزلمنة بدك سيكها عربدة. في حدود واعرف عمين تمشي النمردة، تكلمش الدود تركيونا من هالولدنة. مش زيادة مشاكل بحياتنا مهلهلة، بكفي حياتك بالقرف البلبلة. اليوم القوي صار يخاف من الضعيف، البني ادم صار الكوي والقالب للتنشيف. فانا ضد العنف، اجا وقت التنظيف. الصاحب صار ساحب سكين الحلقة بصوت الخراريف. كازم حد العمود والسيجاره بتمه، شو بهمه هو اذا السرطان مش بس موت له هو بدون اخراج. الناس صارت تتمثل، كله قلبها بوزة وكله على موت مستعجل. بقدر على غيره وشيل بوعه وصار يخبر وغيره. ما تبطل حدا يعبر، هات الدفتر خلينا اخبر، لاني بطلت مستحمل مشاكل مجتمعنا اللي متخلف او متاخر. جرب خد بالك من حالك، فكر لا تاني قبل ما تواجه اللي قبالك. فكر لا تاني، تذكر عدوك وذاتك. فكر لا تاني، حياتك مرة واحدة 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 ما بتنعاد مشاكل بين تاني. عيلة وعيلة بطل الواحد ياخذ ويعطي، كل ليلة اوسخ من ليلة بطل البيت شبابيك تغطي. صرت بين هاد وهاد، نتيجة ما عاد تفرق ان كان جريح او مات. عالشارع تسقفل، الكاميرا تتصور عهاد والعربي متصور، ينعاد شعب متطور. خذ لك عاد كيف الحقيقة نصور، بعد ما انشافت عالشاشات باليوتيوب بندعم ونزيد مشاهدات. بالمدارس الاولاد مش للتعليم بل ليعلموا على بعض مصادر حديث. هاد نغل وهاد جدع، بس هيك متفقين. مين بدنا نلوم احنا واللوم على مين؟ الشباب صار الاحترام والمحترم انزحم كف الميزان، والمدمن صار له اصحاب والصاحي بطل كلام واهتمام. اختلفت الايام نفس القصص تنعاد، بس تبدل العنوان. جرب خد بالك من حالك، فكر لا تاني قبل ما تواجه اللي قبالك. فكر لا تاني، تذكر عدوك. تخوي تخفي، نتكتر بدل ما ندلع بعد، شو المانع نصغي نصايح بعد، نحكي ونعبر مش بلغة الجسم، نفهم بعض شو الدافع نهاجم لما بدنا ندافع، شو السبب نهتم لبعض بس لما إلنا نافع، ليش الصياح إذا بالك مش سامع، ليش المسبة تسبق لتوضيح الواقع، صديقي ابن الشارع ابن الشارع توجهش الحياة بعقل فارغ، إذا شفت حالك ضايع مش لازم تصارع، شوف الدنيا طلوع مش بحاجة تسابق، العنف إله سوابق أساسه ضعيف تبنيش عليه طوابق، تكونش عادل كون صادق تموتش ظالم عيش حالم، واجه المصاعب حافظ على الصداقة وابني علاقة حب بكل علاقة. جرب خد بالك من.